السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. دونك في الفيديو هذا باش نشوفوا كيفاش نخرجوا ليكواسيون ديفيرونسيال نتاع سيركوي دونك ار ال سي اون ريجيم سينوزويدال. باهي، دونك نيكاتي هذا السيركوي نتاعنا إذا كان نرسموا لي تونسيون نيكاتي. دونك عندنا هذه تونسيون اي ار، دونك هذه تونسيون اي ار، نيكاتي عندنا تونسيون اي سي نتاع الكوندنساتور، دونك هذه اي سي، هذه تونسيون نتاع البوبين دونك اي بوبين، وعندنا هنيكاتي دونك التونسيون تاع الجينيراتور. واضح؟ دونك هذه التونسيون تاع الجينيراتور. باهي، السونس نتاع الكورون دونك باش يكون في نفس السونس نتاع التونسيون تاع الجينيراتور، دونك هذا السونس نتاع الكورون. واضح؟ باهي، باش نخرجوا ليكواسيون ديفيرونسيال كالعاده دونك باش نبداو هنيكاتي باللوا دو ماي. دونك اذا كان نعملوا هنيكاتي لوا دو ماي، دونك اللوا دو ماي باش يعطيني الى لا سوم دي تونسيون اي ايكال زيرو. دونك هنيكاتي عندنا الاي ار بليس الاي بوبين بلس الاي سي، دونك تونسيون تاع الكوندنساتور، موا التونسيون تاع الجينيراتور، دونك موا اي جي على خاطرها في السونس انفيرس، هذوما كلهم ايكال زيرو. باهي، دونك باش يولي عندي كيما هكا اي ار بلس اي بوبين بلس الاي سي الكل ايكال ا اي جي تونسيون تاع الجينيراتور. تو نعوض كل تونسيون دونك بالاكسبرسيون تاعها. دونك الاي ار هي ار فوا اي بلس التونسيون تاع البوبين دونك ال ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي بلس بي تي تير فوا اي بلس التونسيون تاع الكوندنساتور اللي هي كي سير سي، كلهم ايكال التونسيون تاع الجينيراتور اي جي. واضح؟ باهي، حناش عندنا الاي دي تي، دونك باش نخرجوا ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دي اي دي تي. واضح؟ باهي، الحكايه الوحيده هنا كي اللي لازمنا نبدلها، يلزمنا نشوفوا كيفاش نطيروا الكي هذه ونحطوا في بلاصتها الانتنسيتي. واضح؟ باهي، حنا عندنا الاي دي تي ايكال ديريفي دي كي سير ديريفي دي تي، دونك الكي دي تي باش تكون ايكال البريميتيف دي اي دي تي. واضح؟ دونك الشارج كي دي تي باش نعوضها بالحكايه هذه. اوكي، دونك اللي هي بريميتيف نتاع لانتنسيتي. دونك ليكواسيون هذه باش تولي كيما هكا ار اي بليس ال ديريفي دي اي سي ديريفي دي تي بليس بي تي تي فوا اي بليس ان سير سي، ونعوض الكي بالحكايه هذه. دونك بريميتيف دي اي دي تي دي تي كلها ايكال التونسيون تاع الجينيراتور اللي هي اي جي. واضح؟ باهي، تو باش نعمل باش ندمج لي ريزيستونس مع بعضهم. دونك باش تولي عندي كيما هكا ار بلس بي تي تير الكل فوا اي بليس ال ديريفي دي اي سير ديريفي دي تي بليس ان سير سي البريميتيف نتاع لانتونسيتي الكل ايكال التونسيون تاع الجينيراتور، دونك اللي هي اي ماكس سينيس اوميغا تي. اوكي، اللي هي نفسها دونك ايكال اي ماكس سينيس دو بي ان تي. واضح؟ هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال نتاعي. باهي، نهبطوا لتو نكملوا. دونك هذه ليكواسيون ديفيرونسيال نتاعي اون فونكسيون لانتنسيتي اي دي تي. دونك هني كاتب باش نقول سي ليكواسيون ديفيرونسيال d'un dipôle RLC en oscillation forcée en fonction de IDT. واضح؟ باش شنو هي السوليسيون تاع ليكواسيون هذه؟ Cette équation différentielle admet une solution sinusoïdale, donc IDT égale I max, l'amplitude, sinus, oméga t بلس في دي اي. واضح؟ دونك هذه السوليسيون تاع ليكواسيون ديفيرونسيال نتاعي. اوكي، باهي، دونك ان شاء الله تكون واضحه حكايه ليكواسيون ديفيرونسيال. في الفيديو الجاي نشوفوا كيفاش نخرجوا الكونستريكسيون دو فرينيل نتاع لي غروندير اللي موجودين في ليكواسيون ديفيرونسيال. اوكي،
دونك ان شاء الله يكون كل شيء واضح، ونكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.